هذا هو أطول قطار في العالم، ويحمل أكبر شحنة من المعدن، يجر حوالي 200 قاطرة، حمولة الواحدة منها تبلغ 70 أو 75 طن، وبعضها يحمل 120 طنا والبعض الآخر 100 طن. هذا هو أكبر قطار في العالم، إنه قطار الجمهورية الإسلامية الموريتانية. القطار يسمى أمويت، يحمل شحنات معدنية قادمة من الزورات متجهة إلى نواديبو لتصديرها إلى الخارج.
وأحمل أيضا الأشخاص والبضائع. شو الدور منهم؟